سلام les amis، لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خبرتوني حاليا عاد خرجت من الخدمه. ملي دخلت صراحة في الصباح مع ديك 10 الصباح، ودابا عاد كتب ربي وخرجت من الخدمه. ودابا جبرتوني غادي نمشي ناخذ الطوبيس باش نطلع للدار، وغادي نتصايب العشاء ديالي باش نتعشى، وان شاء الله ندخل للدار. وانتم معايا في ال vlog ديالي ان شاء الله اليوم. يلا انا les amis، جبرتوني نبقى طالع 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 في الطريق هادي حتى نوصل حدا ماكدونالدز. يعني نوصل حدا ماكدونالدز، من تما غادي ندور باش نطلع للاتجاه ديال la gare ديال ال train، ومن بعد غادي نشبر تما الطرامبيه وغادي نطلع ان شاء الله. البرد صراحة كاين في طنجه اليوم، البرد ديما سبحان الله في الليل كيكون البرد في هاد الايام هادي. شكون في حالي كتجي هاد الطريق طويلة، ما بغاتش تتقاد عليها الطريق، عيط طالع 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 ما بغاتش تتقادى. كنت طالع في حالي تصدقت هنايا. اللي كندور حاليا في كوطون، كنقلب لي شي حاجة نشوف الا عجبتني ناخذها. صراحة واخا درت والو ما عجبونيش بزاف هنايا داكشي. المهم ديك الساعة نشوف. يلا ثاني خرجت من ديك ال magasin، ما عاملين صراحة les promotions مزيونين، ولكن دابا حاليا ما نقدرش دابا حاليا ناخذ من عندهم. المهم ندخل magasin اخرى، يلا نتوما معايا. دوزت ثاني magasin، صراحة ما عجبونيش، ما كاينش les choix صراحة بزاف. غادي نخرج بغيت نشوف هاد السكان هادو. كنت les amis غادي ندخل ميغاراما نتفرج شي فيلم كانوا عارضينهم، بحال قررت من بعد وندخل ان شاء الله. دابا اليوم ما نقدرش ندخل حيت عندي الشغل ضروري، خصني نمشي نطلع ليلو نقضيه، من بعد ان شاء الله غادي نجي نتفرج واحد الفيلم سينمائي صراحة مزيون عجبني. donc هنا les amis ديالي جبرتوني غادي نخرج من المول وغادي نشبر transport باش نطلع للدار، وغادي نسالي ال vlog ديالي هنايا. وكنشكركم بزاف على المشاهدة ديالكم والمتابعة ديالكم على القناة ديالي، شكرا بزاف بزاف بزاف. انا جبرتوني دابا حاليا المول صافي كلشي كيمشي في حاله دابا حاليا، جبرتوني غادي نهود في حالي. يلا bye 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 bye، السلام عليكم.